السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عندك جهاز 60 هرتز هل هينفع يشتغل على 50 هرتز؟ ولو 50 هرتز هل هينفع يشتغل على 60 هرتز؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو ده ان شاء الله. معكم انا محمد محسن، وان شاء الله نبدأ الموضوع بتاعنا. المعادلة بتقول ان الاي المفروض بتساوي 44 في الاف في الفاي ماكسيمم، حيث الاي هي القوة الدافعة الكهربية بالفولت. طبعا ده الفولت اللي موجود اللي احنا بندخل بيه. الاف اللي هو التردد بالهرتز، الفاي اللي هو كمية الفيض المغناطيسي في جسم المعدة. احنا ليه جايبين المعادلة دي؟ انا جبت المعادلة عشان اوضح لك الاساس العلمي ليها، عشان ناس كتيرة بتسأل ليه لو انا عندي جهاز 60 هرتز هنزل بيه مثلا من السعودية او انزل بيه من اي دولة من دول الخليج لمصر مثلا، او لاي دولة او من اي دولة ترددها مثلا 60 هرتز، هنزل بيه جهاز محتار اجيبه معايا ولا لا؟ هل هينفع يشتغل او مش هينفع يشتغل؟ للناس دي مخصوص احنا بنقدم الفيديو ده. فنجيب لك اساسها العلمي. الاي طبعا اللي هي القوه الدافعه الكهربيه او الجهد بالفولت عندك، الاف اللي هو التردد بالهرتز، الفاي اللي هي كميه الفيض المغناطيسي. هنعرف ايه علاقه الفاي الاف التردد مع الفيض المغناطيسي، وهو دخل ده بالموضوع بتاعنا. تعالوا نشوف اساسها العلمي ان شاء الله. العلاقه بين الفيض المغناطيسي والتردد، قلنا من المعادله السابقه يبقى الاف اللي هو التردد هيساوي الاي اللي هو الجهد بتاعك بالفولت على 44% في الفاي ماكسيموم. طبعا الاي الجهد عندك ثابت، هيبقى الجهد مثلا 220، ده مش هيتغير مثلا او ثابت معاك، تمام. التردد يتناسب عكسي مع الفيض المغناطيسي. من المعادله دي يبقى الاف اللي هو التردد هيساوي 1 على الفاي ماكسيموم. بمعنى كلما زاد التردد قلت خطوط الفيض، كلما زاد التردد قلت خطوط الفيض، وبالتالي المعده لا تسخن او ترتفع درجه الحراره. بمعنى لو جهاز 60 هرتز وهيقل التردد ل 50 هرتز يبقى الفيض المغناطيسي فيه هيقل، الفيض المغناطيسي فيه هيزيد قصدي، وهتلاقيه بيسخن اكتر. يعني لو 60 هرتز وهتشغله على 50 هرتز هيبقى في نسبة سخونة في الملفات او في الجهاز نفسه، وده بيقلل من العمر الافتراضي للجهاز بتاعك. لذلك لا ينصح بتشغيل جهاز 60 هرتز على تردد 50 هرتز، لانه بيزود خطوط الفيض المغناطيسي جوه المعدة، وبالتالي بتزيد درجة حرارتها، فبيقل العمر الافتراضي بتاعها، سواء كان موتور بيقل العزل بتاعه او بما العيوب بتاع ارتفاع درجة الحرارة. طب لو عندك جهاز 50 هرتز ينفع يشتغل على 60 هرتز؟ طبعا ال 50 هرتز لو هتشتغل على تردد اعلى يبقى خطوط الفيض هتقل، يبقى معناها ان هيبقى كولر او اقل في درجة الحرارة، فمش يعتبر لا يؤثر عليه، وهيشتغل معاك وهيبقى شغل جيد، مع العلم ان هو ممكن يؤثر على بعض الخصائص في العزم. طيب يعني المفروض لو 50 هرتز هينفع يشتغل على 60 هرتز عادي، لكن لو 60 هرتز على 50 هرتز مش هينفع. وشكرا. لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ولايك، وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.